اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تجعل إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مؤمنا إلا ثبتته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا ضالا إلا هديته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا عاصيا إلا قبلت توبته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حقا إلا استخرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح، إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم إنا نعوذ بك من النار وجحيمها، ونسألك الجنة ونعيمها برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا تقبل صيامنا، وتقبل قيامنا، وتقبل صالح أعمالنا، وتقبل دعاءنا، إنك أنت السميع العليم. اللهم يا سامع الصوت، ويا سابق الفوت، ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار، ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا والمسلمين أجمعين من النار. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه، وغفرت زلله وإجرامه،
ووفقته لطاعتك فاستعد لما أمامه. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين، وهب المسيئين منا للمحسنين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبِّت قلوبنا على دينك برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وكل إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها كلهم عوناً ونصيراً يا رب العالمين. اللهم اشف مريضهم، اللهم ارحم ميتهم، اللهم نفس كروبهم، اللهم فرج همومهم، اللهم ارفع البلاء عنا وعن المسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر.